Une année chez les Français، الفيلم ديال فتاحي اللي عيط ليا باش نشارك معاه في هذا الفيلم لعدة اسباب. قبلت لانه d'abord عجبني اني نشجع واحد الانسان اللي جاي من بعيد وكيهتم بالسينما، وربما حاول يستثمر واحد شوية د الفلوس، يجمع الفلوس، و tellement كيبغي السينما قال علاش ما نديرش فيلمي بالامكانيات ديالي. هذه بوحدها ما يمكن لي الا نصفق عليها. ثانيا، جيريمي بانستير اللي دار معاه l'assistant هو ال producteur اللي كنخدم معاه عاده، مارك سامويل في نفس الوقت. donc انا اليوم غنتفرج في الفيلم بحالي بحال المغاربة وغنكتشفوا. هي عندي دور حضور فيه ديال ثلاثة ولا جوج ديال المشاهد، ولكن انا فرحان كيف ما كان الحال انني نحتفل مع هذا السيد، واللي كنتمنى انه يستافد من نشوة هذا الفيلم ويستافد اذا كانوا شي اخطاء باش يمشي اكثر وينتج لنا افلام وحدين اخرين، ونتمنى اننا نشجعوه. غنشوفوا بحالي بحالكم غنشوفوا الفيلم عند لانه القصة ديال العروي. العروي راه هنا عند واحد الشاب صغير اللي غيقرا عند الفرنسيين لمدة سنة لان الوالد ديالو غادي يسافر. ولكن الحيثيات انا نبغي لانه الفيلم اللي زوين واللي صعيب في نفس الوقت، وانا كنت خدم في الفيلم و5 سنين من بعد تنساه وعاد تشوفه، لدرجة انا كنشوف هنا راه باقي صغير على هنا، واخا انا بال moustache. وغادي نكتشفوا بحالي بحال الناس. ما كانت الصعوبات، الصراحة ما كانت الصعوبات من غير الحرارة ديال مدينة مراكش، ولكن كانت ممتعه. انهم يشجعوا الفيلم المغربي ويشجعوا بالنسبة للناس اللي قراوا الرواية ديال العروي يجيو باش يشوفوا الفيلم ويقولوا الراي ديالهم في الفيلم. هذا هو المهم.